يخرجون 3 من الشباب خارجون لمعصية الله عز وجل الواحد الجبار، وإذا بأحدهم وهو في السيارة تصبه سنة من نوم فيغفل بين أصحابه، وإذا به يستيقظ فزعا خائفا وجلا، فيقول له أصحابه: ما الذي جرى لك؟ ما الذي حصل لك؟ ما الذي نزل بك؟ يقول لهم: رأيت وأنا نائم الآن وكأننا نسير في طريقنا، وكأننا نرى لوحة في إحدى جانبي الطريق مكتوب عليها 50 كيلو لجهنم. أنزلوني، إنها إشارة، إنها علامة، إنه نداء من ملك الملوك يوجهه لي ولك أيها الأخ الحبيب. استهزأوا به وضحكوا عليه وقالوا: لعلك متعب، لعلك تعبان، لعله قد نزل الإرهاب بك فسيطر عليك، امكث مكانك، انتظر معنا وسيذهب ذلك الروع عن قلبك. استمر معهم في الطريق، فإذا به تصبه سنة من نوم فيغفل بينهم فيرى كما يرى النائم نفس اللوحة مكتوب عليها 30 كيلو لجهنم. يستيقظ ذلكم الشاب فزعا خائفا وجلا، المسافة تتلاشى والموعد يقترب والخوف يسيطر على قلبه، فما زالوا به يسخرون منه ويستهزئون به حتى هدأ ومكث معهم. وفي الرسالة الثالثة وهو معهم جاءته سنة من نوم فرأى ذلكم المنظر، رأى نفس اللوحة، ولكن هذه المرة مكتوب عليها 10 كيلو لجهنم. قام من بين أيديهم قال: والله ثم والله ثم والله لن أواصل السير معكم أبدا، أنزلوني مكاني. فلما رأوا إصراره أنزلوه. مكث وقتا طويلا ينتظر سيارة تأتي لتقله وترجعه إلى بيته، ولكن لا فائدة. وبعد فترة جاءت سيارة فأوقفها وصعد مع صاحبها، فإذا به يسمعه يقول: لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. يقول له: ما الذي جرى؟ ما الذي حصل؟ لم تسترجع وتوحد؟ قال: شابان في مختبر العمر يسيرون بسيارتهم، فإذا بهم يصطدمون بناقلة للبترول فيتفحموا تماما في سيارتهم. أما أنذرهم؟ أما خوفهم؟ أما ذكرهم؟ لما لم يعتبرون؟ لما لم يتوقفون؟ لما لم يراجعوا حساباتهم؟ وجب علينا أيها الأحباب هذا الكون كله، تأملوا في الجبال، تأملوا في النجوم، تأملوا في السماوات، تأملوا في الأراضين، وإن من شيء إلا يسبح بحمده. هذا الجدار يسبح بحمد الله، هذا المنبر يسبح بحمد الله، ذلكم المكيف يسبح بحمد الله ولكن لا تفقهون تسبيحهم. الكون كله خضع، الكون كله استسلم، الكون كله قاد لله. أنا وأنت لماذا نعرض؟ لماذا نعصي؟ لماذا نبتعد؟ لماذا نعاند؟ لماذا نكابر؟ لماذا نضع رؤوسنا أمام جبار السماوات والأرض؟